كي نوليو نتنفسوا بفمنا c'est pas normal، ما هيش حاله عاديه، والتنفس من الفم باش يعمل لنا برشا مشاكل. الناس اللي ولات مهووسه بال trends على ال social media، اللي ال V-line، perfect V-line، ولا ال fox eyes، ولا الحاجات standards الجميل، معناها standard اللي قاعدين نشوفوا فيه. عندنا la fente labiopalatine، والا ما يسمى بالشفه الارنبيه، صغيرات اللي يتخلقوا بالشفه نتاعهم donc محلوله، ماهيش مسكره complètement. ساعات تبدا كان الشفه، ساعات فيها معناتها des grades، ساعات توصل الفك العلوي زاده مشقوق ولا محلول. كيفاش الجراحة تنجم ترجع الإنسان حقه في الحياة الطبيعية، خاصة من غير تنمر؟ اللي هي الأذن البارزة ولا les oreilles décollées، ساعات تقلق les parents اكثر من الصغير، وساعات الصغير وحده وحده يقول لك راني نسمع برشا تنمر. من الجرح كيفاش يلحم، من الانفاخ كيفاش ينقص، الزرقيه كيفاش تتنحى. توا بالعكس، تونس ولات وجهها يجيوها العباد باش يعملوا عملية التجميل، يجينا من فرنسا، من كندا، من امريكا. انه احسن تعافي واسهل ولا اسرع رجوع الحياة الطبيعية للمريض.